طيب ال present simple questions لو تفتكروا في الفصل كنت بقول لكم لما بنقول جملة تبقى أداة التعريف وبعدين الفيرب يجي بعديها. في الكويستشن بنعمل ايه؟ بنعكس، نجيب الفيرب في الأول وبعدين أداة التعريف بعديها. نشوف هنا the present simple questions. Do I remember؟ افتكر. What do you do؟ What is your job؟ What do you do نفس المعنى what is your job. لما حد يقول لك what do you do انت بتشتغل ايه، او لما حد يقول لك what is your job يعني انت شغلتك ايه. job هنا يعني وظيفة. لما حد يقول لك what do you do تقول له ايه؟ I'm a teacher. مش تقول له بقى I do a teacher انا بعمل مدرس، لا تقول له انا مدرس. what do you do؟ I am a teacher. I am a computer engineer. I am a student. طيب some adverbs tell us how often something is done. بعض الادفيربس اللي هي adverbs اللي هي ايه، نسميها adverbs دلوقتي. بعض الادفيربس tell us بتقول لنا how often. هنا T silent often، بس في البريتش انجلش بيقولوا often. ممكن تسمع ناس تقولها often وممكن تسمع ناس تقولها often. often يعني عامة أو بعض الأحيان. how often something is done يعني إمتى الحاجة بتحصل عامة. دول الادفيربس هم، دول اسمهم adverbs. وعلى ما أعتقد مش صفة adjective يعني صفة، adverb خلينا كده يعني نسميها adverb. never يعني حاجة عمرها ما هتحصل. sometimes أحيانا. usually أكتر من أحيانا شوية، بعض الأحيان مثلا. و always على طول. أيوة عندنا never عمرها ما هتحصل، sometimes، usually، always. بتبتدي ازاي الكلمة دي؟ usually. طيب the present simple do I. questions بقى في present simple. in the third person. third person يعني الشخص الثالث اللي هو لو بتكلم عن he أو she أو it. the question form of the verb to do takes an S. الquestion كمان بياخد S. في الدرس اللي فات ال present simple بياخد S في السنتنس العادية. question برضو بياخد S. طيب نشوف هنا لو هنبدأ السؤال بدو. دو هتيجي مع ايه؟ زي بالظبط الهاف والهاز. او الدو برضو لما بتقول I do او we do او you do او they do مع الquestion هتيجي هي برضو، بس هنعكس نخلي الفيرب في الأول اللي هو do. do I do we do you do they. تمام. طيب do I have something. هل أنا معايا حاجة have something. do you do something. أنت بتعمل حاجة do you do something. do they like something. هل هما بيحبوا حاجة أو شيء. do we want something. هل إحنا عايزين حاجة do we want something. طيب يبقى I will we will you they يجوا مع الدو، وبعد كده الفيرب بيبقى في الانفينيتيف اللي هو العادي have. طيب هنا بقى he والشي والإت بياخدوا ايه لما نقول مثلا he does. ما بقولش he do. he أو she أو it does، بس احنا هنا بقى في سؤال مش في sentence. تبقى does he have something. تقول يا مستر انت مش قلت بعد ال he أو she أو ال it ال have لازم تبقى has. أقول لك ماشي، بس اللعب هنا كله فين؟ في does. does خلاص أخدت ال s، يبقى الفيرب اللي بعد كده مش هياخد حاجة، يجي زي ما هو خلاص. هنا question does he have something. does she
do something، مش بقى does she does، مش هينفع اقول does she does، خلاص ال does اتحطت خلاص. does she do something؟ does it like something؟ does he want something؟ خلاص. do هنا يفعل، like يحب، want يعوز. خلاص. يبقى احنا لازم تركزوا بس في الحتة دي عشان محدش يحط لي has ومش عارف ايه. ال I will we will you will they دايما بيجوا معاهم have، دي مفيهاش في do في does في مش عارف ايه بياخدوا have، ومع ذلك بياخدوا do. I will we will you will they. ال he وال she وال it بياخدوا has، انما لو في does في السؤال خلاص يبقى does دي اغنت عن ال has. does he have verb في الانفينيتيف. طيب let's ask Mr. Bean what he does at work every day. let's يعني يلا أو تعالوا. ask Mr. Bean، نسأل Mr. Bean هو بيعمل إيه what he does في الشغل at work every day. Mr. Bean, what do you do? I'm a teacher. What do you teach? I teach English. فين هنا I على teach، انما لو هنا he، لو هقول هنا بتكلم على مستر بين what do you teach، انا بكلمه هو بقول له انت بتدرس ايه. طيب لو انا بكلمك انت عن مستر بين هقول لك ايه what does he teach. what does he teach انا بتكلم عليه هو او he. what does he teach تبقى الاجابه ايه he teaches. he teaches English. او ممكن تقولي he does teach English، يبقى he بعدين it does بعدين teach English، بس مش عايز ألخبطكوا دلوقتي يعني. لو أنا بقول what do you teach I teach English. what does he teach he teaches English. نكمل. where do you work تشتغل فين where do you work. I work at a language school in London. أنا بشتغل في مدرسة لغات language school in London. هنا دي الكلمة دي بتتنطق ازاي؟ مش language، ناس بسمعها تقولها language، لا language أكن في دي قبل الجي language. طيب do you usually walk to work؟ هل أنت عامة بتمشي إلى الشغل؟ No, I always drive. أنا دايما بسوق. I always drive. طيب what time do you usually start؟ what time do you usually start؟ تبدأ عامة الساعة كام؟ I usually start، بصوا هنا I usually start واخدينها منين؟ من السؤال اهو. بس you هتبقى ايه؟ انا بسألك انت، مش تقول لي you start you usually start، تقول لي I بقى I usually start work at 9 AM. انا عامة ببدأ شغلي او الشغل الساعة 9 الصبح. How many classes do you teach؟ بتدرس كام كلاس بتدرسه؟ I usually teach 3 classes a day. هنا معناها في اليوم. I usually teach 3 classes a day. ما تقلقوش من ايه هنا جاية كده ازاي، بس لما مع الدايز بالذات مع الأيام، مثلا I go to school 5 times a week.
انا بروح المدرسة 5 ايام في الاسبوع. مش بقول بقى I go to school 5 times in a week، لا ما تتقالش كده. بقول I go to school 5 times a week. زي هنا a day. I usually teach 3 classes a day. انا دايما عامة بدرس 3 حصص في اليوم. طيب do you ever teach evening classes؟ هل انت عمرك بتدرس evening classes؟ do you ever teach؟ ما teach من غير es عشان you و do you ever teach؟ لو مفيش ever برضه هي do you teach evening classes؟ حصص ليلية. no never عمري. I only teach in the day. أنا بس بدرس في أثناء اليوم مش بالليل. يبقى هنا لما عايز أسأل حد أقول له هل أنت عمرك بتدرس؟ عمرك هنا ever. لما أجي أقول no أقول no never. عمري never. مش أقول no ever، لا أقول no never. كله هيتفهم مع الوقت ما تقلقوش. I only teach in the day. Do you ever teach on a Saturday؟ هنا قلنا أيام الأسبوع بتاخد a. Do you ever teach on a Saturday؟ Yes, but only sometimes. يعني إيه؟ هل أنت عمرك بتدرس يوم السبت؟ Yes، لكن only sometimes، بس ساعات أحيانا. sometimes هنا أحيانا، only sometimes، but هنا لكن. Does anyone else teach English؟ اللي هنا does مش do، عشان anyone أي حد زي he أو she أو it، يعني بتكلم على واحد، على شخص تالت third party. Does anyone else teach English؟ في حد تاني آخر، else هنا يعني آخر، teach English؟ Yes, there is one other English teacher, Miss Smith. تاني does anyone، does هنا عشان anyone بتكلم على حد تاني، حد ممكن يبقى he أو she، أكيد مش هيبقى it يعني مش قطة ولا كلب بيدرس إنجليزي، إلا بقى لو بغبغان ده مشروع تاني. Does anyone else teach English؟ Yes, there is one other English teacher. لسه ما خدناش there is ولا خدنا there is، خدناها في الفصل يعني. Yes, there is one other English teacher, Miss Smith. أيوة في واحد مدرس تاني آخر other English teacher اسمها Mrs. Smith أو Miss Smith. sorry. Does she، بصوا هنا does she أهو، she بتاخد does. teach هنا ما تحطلهاش es لأن اللعب كله كان فين؟ في does، أخدت اس خلاص. does she teach every day؟ هل هي بتدرس كل يوم؟ no، she only works، خلي بالكوا هنا اهو no she only works، هي بس بتشتغل part time يعني بعض الأوقات مش طول الوقت. يبقى she هنا مع work تاخد s تبقى works. she only works part time. she teaches Monday to Wednesday، هي بتدرس من أيام الاثنين ليوم الأربعاء. she never teaches at the weekend، هي عمرها ما بتدرس في الويك اند. ماشي واضح كده؟ هنا she مع work اخرت s works، بعدين she teaches اخرت es. طب ليه يا مستر هنا es وهنا اس بس بالسمع كده؟ مش عايزكم تحفظوا حاجه خالص، هو بالسمع. انا قلت هنا ايه؟ قلت she works، قلت الاي هنا نطقت الاي، سمعتوني بنطق اي؟
هل انا قلت she works؟ لا ما قلتش she works، قلت she works، لكن الاس والكي حرف واحد works. انما هنا قلت ايه؟ she teaches اهو she teach is، نطقت الاي ولا نطقتش الاي؟ نطقت الاي is she teaches، عشان كده كتبتها اي اس، اخرت اي اس. Monday to Wednesday she never عمرها ما بتدرس teaches at the weekend. What time do you usually finish work؟ انت اي وقت انت احيانا او عامة بتخلص العمل. What time do you usually finish؟ هنا do جت مع you وfinish زي ما هي، عشان احنا بنتكلم على you، بنتكلم على he ولا she ولا it. طب لو بدل اليو دي كانت she، نشيل اليو دي ونحط she. she بتاخد ايه؟ بتاخد do ولا بتاخد does؟ بتاخد does، يبقى does she. وبعدين usually زي ما هي هتبقى finish ولا finishes؟ مين يقول؟ احنا قلنا هنا does she finish ولا finishes؟ اللي بيقول finish يرفع ايده، لو اللي بيقول finishes زلوا ايديكوا كلكوا، هي finish هي اللي صح. خلاص، لان اللعب كله كان في الداز، does she وبعدين الفيرب اللي بعد كده يجي في الانفينيتيف finish work. So what time do you usually finish work؟ I usually finish work at 4 o'clock. تمام، واضحة زي الشمس. طيب المرة الجاية هنخش على ال present simple versus present continuous. هناخد بقى أمثلة من ال present simple اللي هو I do مع ال present continuous اللي هو I am doing. لو تفتكروا ال present simple ياخد الأداة التعريف وبعدين الفيرب بيجي عادي، إن ده اللي هو الماضي سوري الحاضر البسيط. إنما الحاضر المستمر بقى اللي هو present continuous أداة التعريف وبعدين verb to be اللي هو am is و are وبعدين الفيرب وبعدين بحط له ايه ing. خلاص، نكمل المرة الجاية وتصبحوا على خير.